السلام عليكم الاخوات، كي دايره؟ لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو غنوريكم لي سيت اللي ديال لي بارفان بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الروائح والعطور الاصليه ويكونوا بثمن مناسب. يعني غنعطيكم لي سيت اللي يكونوا فيهم الروايح لي بارفان رخاصين شويه، ومعاهم لي كود برومو ومعاهم الكاش باك. ضروري كاش باك البنات. اول موقع اللي غنتكلم لكم عليه هو الموقع ديال كاليستا اللي فيه لي بارفان واعرين والاثمنه رخاصين بزاف بزاف. غادي نخلي لكم الرابط تحت لا فيديو، يعطيكم الا تسجلتوا منه يعطيكم 5 اورو بالنسبه لكاليستا بارفان. كما قلت لكم هذا الموقع هذا راه فيه لي بارفان رخاصين. قلت لكم هذا سيت واعر وكلشي رخص فيه بزاف، رخاصين لي بارفان على المغازان ديال سيفورا ولا المغازان ديال لوسيبي. الا دخلتوا ليه غادي تشوفوا بلي راه فيه لي بون بلون مزيانين. كنت قلت لكم بلي راسلوا لي روايح منه شحال هذه كنت درت عليه بون بلون فاش كيكونوا لي بروموسيون ولا لي كوفري ولا كيكونوا المناسبات. بحال دابا كاينه لا فيت دي بيغ راهم دايرين على لي كوفري ديال الرجال بروموسيون مزيانين. المهم الواحد كيدخل بحال هاد بلاك اوبيوم مثلا ندخلوا ليها ونشوفوها بشحال دايره. الواحد كيدخل كيجيب فيه دويره ولا يتسجل. المهم نتوما تسجلوا فيه ملي غيكونوا لي سولد ولا غيكونوا لي برومو راه كيوصلكم ايميل. المهم هاد لو سيت كاليستا راني مجرباه وفيه مقديه منه شحال مره. الا تسجلتوا من الرابط غيعطيكم 5 اورو ديال الباريناج. المهم الا بغيتو ديروا مقارنه لي سيت الاخرين غادي تدخلوا من اي باي كلوب باش تربحوا الكاش باك. غادي تكتبوا بوتي سوكسي هنايا وغادي تشوفوا بلي حتى هي فيها دي بون بلون كيعطيكم 10 اورو دي 50 اورو معاها واحد لو كود هنايا الا كتشوفوا 10 اورو دي 50 اورو. المهم لو سيت هو هذا بوتي سوكسي. هنايا غادي ديروا جو بروفيت دو رومبورسمون، ضروري كليكيو عليها باش تيرجع لكم الكاش باك. وكتدخلوا لو سيت وكتقلبوا الا لقيتوا شي بارفان عجبكم وكان مثلا ب 50 اورو غادي ديروا ناقص ديك 10 اورو اللي خرجت لكم. غادي يبقى لكم غير غادي يبقى لكم مثلا ب 40 اورو لان هي كاتبين 10 اورو دي 50 اورو داشا. لي بون بلون لي كود برومو كلهم تلقاوهم هنايا، تلقاوهم ضروري غتلقاوهم في هذا لو سيت ديال اي بي كلوب. لي كوفري فاش كيكونوا بحال هكا دي برومو داكشي كيكون دي كوفري زوينين ورخاصين كيبقاو رخاصين. هذا موقع ثاني سميتو بوتي سوسي. كاينه واحد السيت اخر سميتو بالحق انا عمرني شريت فيه. انا كناخذ في كاليستا، كناخذ في نوتينو، حتى هو كناخذ في نوتينو هنايا. دابا هما دايرين لا ليفريزون غراتويت. غتشوفوا لي بروموسيون غادي تدخلوا لي بارفان وغتشوفوا ديك الساعه ولا كتبوا في الروشيرش هنايا في روشيرشي كتبوا البارفان اللي بغيتوها وصافي وغادي تقلبوا على الريحه اللي عجبتكم اللي تكون رخيصه. دابا كما قلت لكم راهم دايرين بون بلون بلي لا ليفريزون ها غراتويت، ولكن اللي كنتقدى فيه بزاف انا هو كاليستا وهذاك بوتي سوكسي وهاد نوتينو. كاين ثاني واحد الموقع اخر اللي هو بيرفيم دو. بالحق عمرني جربته هاد بيرفيمز كلوب، حتى هو كيصيفطوا لي لا بوب انا مسجله معاهم. بالحق عمرني دوزت فيه كوموند. هذا حتى هو رخيص بزاف البنات. واش اسباني هاد الموقع لا ما نعرفاش يكون. مهم حتى هو راه رخيص باش تعرفوه باللي راه مزيان. هاد بيرفيم كلوب هنايا غادي تلقاوه غتلقاوه في هذا في اي بي كلوب وغتلقاوه في كولبيو. بارفيمز كلوب بارفيمز كاينه هادو نيو بارفيم بارفان موان شير بارفان دريم بون بارفان. المهم هادو كاع هادو مواقع ديال العطور غنخليهم لكم هكا باش تشوفوهم. ولا دخلتوا لاي بي كلوب كتبوا غير بارفان وغير يخرجوا لكم هادو راه سيكوريزي 100%. غادي تلقاو 3 بون بلون. شوفوا لي ريدكسيون هنايا لي بون تيعطيكم دي كود برومو. ضروري كديروا الكاش باك كتبوا غير بارفان وغير يخرجوا لكم المواقع ديال اللي فيهم البارفان. بحال ما هكايا غادي يخرجوا لكم لي بارفان هنايا
بون بلون بارفان حتى هو، دخلوا ليه تشوفوا الريحه اللي عجبتكم. المهم انا صراحه البنات باش نكون صريحه معكم ما نبقاش نكذب عليكم، هادو دي سيت اللي هما مزيانين وتدوزوا من اي بي كليب باش تربحوا فيهم، ولكن انا ما شارياش فيهم كاملهم. انا شاريه اللي كنشري فيه بزاف هو كاليستا ولا نوتينو ولا هاد بوتي سوكسي، هادي شريت فيها. اما دوك لي سيت الاخرين ما كنشريش فيهم. تدخلوا ثاني من ايغرال حتى هو غادي تكتبوا بارفان وغادي يخرجوا لكم لي سيت ديال لي بارفان اللي تقدروا تاخذوهم ارخص من، المهم اللي تقدروا تاخذوهم ارخص من سيفورا ونوسيبي. راه لا ميم شوز، يعني لا ميم مارك، ما كاينش هنا الايميتاسيون. غتجيو هنا تكتبوا بارفان وغيخرجوا لكم. هذا هو اللي كنقلب عليه قبيله، بارفيم دو هذا ما فيش الكاشباك دوماج. هنايا غيخرج لكم كاليستا بارفان، نيو بارفان، اوريجين بارفان. هذا اوريجين بارفان كنت كناخذ فيه حتى هو كاع هادو. المهم ارماني بوتي سوكسي. هنايا كلشي خرج لكم كاع المواقع اللي كيتباعوا فيهم لي بارفان. لي كود برومو بطبيعه الحال باش تنقص لكم على، احسن حاجه هي انها تنقص لكم على لا كوموند. كتلقاو هنايا دي كود برومو موان 10 يورو، دي 65 يورو، موان 5 يورو، دي 50 يورو. راه مزيانه بزاف. كتشوفوا الكود برومو بلس الكاش باك وكديروا جاكتيف لو كاش باك وكتدخلوا تقلبوا على الريحه او العطر اللي بغيتو، سواء للنساء سواء للرجال. هادو ديما كيخرجوا لي هاد لي كوكيز ما كنبغيهمش، بغيت زعما نبلوكيهم. هنايا غادي ديروا لي بارفان، مثلا نديرو بور لي فام تو افيشي. هنايا شوف البنات، هانتوما هاد لا في ايبل ب37 اورو. هادي حتى هي بلاك اوبميوم ب44 اورو. جادور كاع لي بارفان دو راه دوريجين اصليين. البنات راه ما يمكنش يبيعوا دي بارفان اللي يكونوا مثلا ايميتاسيون ولا انتردي لا كونترفاسون. يعني نتوما هاد الريحه هادي درت عندي زوينه ديال ارماني. وكتلقاو حتى لي زافي كما شفتوا هنا راه كاينين دي زافي، يعني الواحد الناس اللي شراو قبل منكم. ها نتوما شوفوا واش كاتبين هنايا لي زافي، تقراو لتحت لي زافي. كما قلت لكم انا هاد لي سيت راه ما مقدياش فيهم، عمرني خديت فيهم، غير باش نبارطاجي معكم لي بون بلون مع لي كود برومو. الاخت اللي طلبات مني مواقع ديال العطور، هانتي كتشوفي راه كتدخلي من بول بيو ولا كتدخلي من اي بي كلوب وكتلقاي بزاف. هاد اوريجين بارفان كنت كنتقدا فيه حتى هو ان كوفري. بمناسبه لي فيت دي بير راهم دايرين دي كوفري هنايا، حاطين لي كوفري. مثلا حنا نديرو غير هذا، نديرو اجوتي ونجربوا هاد الكود اللي عطاونا هنايا. كوف اون فوا مثلا نجي هنايا نديرو فوار لو باني. كيفاش هي الباني؟ نشوفوا الباني ديالنا. كما قلت لكم هنايا راه تلقاو لي كود، تلقاو اللي بغيتو في هاد لي بول بيو في ايغرال. كاين بول بيو، كاين ايغرال، وكاين اي بي كلوب. نيو بارفان حتى هو كنشوف الناس كيتقداو فيه، المهم انا عمرني خديت فيه. هادو كاملهم دي سيت اللي هما رخاصين ومضمونين. يعني ملي كدوز اون فوا كدوزو من بول بيو ولا من اي بي كلوب راهم مضمونين، يعني ماشي سيت دارناك. وفي نفس الوقت كيرجع لكم كاش باك، والا عندكم بيبال تخلصوا بالبيبال ويرجعوا لكم فلوس البيبال. حاجه مزيانه انك تاخذ الحاجه تكون رخيصه على لو سيت. حاجه مزيانه بزاف على تمشي انك تمشي للمغازا سيفورا ولا نوتيلي. راه نفس هانتوما نفس لي مارك اللي كاينين في نوسيبي ولا سميتو، راه نفسهم لي نو برومو اون كور بون 50 لي بوتي بري. هادي ايف سان لورون زوينه كانت عندي حتى هي باقا عندي.
كلشي فيه هادو اصلا هاد لا بارفيمري هاد بوتي سوكسي كاينه وقيله في باريس لا بارفيمري بحال شكل نوسيبي وماريولو. هي في هاد المدينه اللي انا فيها ما عندناش هاد عندناش هاد لا بوتيك هاد البارفيمري ما عندناش. دونك انا واحد المره خديت عندهم في السيت واستفدت من هذيك 10 اورو. ملي كتكون ديك 10 اورو دي 50 اورو داشا زوينه بزاف. ناخذ هذه نشوفها شحال غتبقى. هما دايرين دابا لي فيت دي بير لي كادو. ولا تكتبوا هنايا مثلا البارفان اللي عجبكم، مثلا ديال انا مون باري. نشوف واش عندهم هاد لو بارفان ديال مون باري حيت كيعجبني وداز عندي. مثلا مون باري ناخدو هذيك كاع انا ديجا عندي الكوفري ديالهم، غير بغيت نجرب معكم هذاك الكود واش غيدوز. ندير اجوتي او باني، غالبا كيدوز لانني كنت دوزت واحد لا كوموند. اكسيديو باني، هانتوما هنا فين كتلقاو كود بروموسيونيل غادي ديروا هكا وديروا اوكي. كانت 65، احنا نشوفوا واش غتبدل تولي 55. هي نتوما شفتوا البنات، هي نقصات 10 اورو ولات ب 55 بهاد لو كود اي تي بيان ابليكي اللي هو زينا غير من هنايا كديروا له كوبي. ملي كتدخلوا من اي بي كلوب ولا من بولبيو كديروا غير كوبي من هنايا عندكم موان 25%. اوتو هذه سو مينيموم داشا. تقدروا تاخذوا الماكياج ولا الروايح ولا اللي بغيتو، يعني ماشي بالضروره كاع لي بارفان. شفتوها هنايا الا خديتي 100 اورو غتنقص لك 20 اورو، يعني غتخلصي غير 80 اورو. صراحه زوينين هاد لي كود برومو، زوينين هاد لي سيت ديال الكاش باك. وكان دائما كندوي لكم على انهم راه ملي كتبقاو تجمعوا فيهم راه كتوصلوا لواحد ديال 10 اورو كتحولوها للبيبال ديالكم. وها نتوما استفدتوا من هذيك. انا دابا جامعه هنايا 7 اورو لتحت كاع هي كتبان لكم. نو 7 اورو هنايا كتبان لكم جمعاها. ملي نوصل 10 اورو ندير لها التحويل نحولها للبيبال ديالي وصافي باش هكايا نربح الكاش باك. كما قلت لكم راه كاين اي بي كلوب وكاين بولبيو من ايغرال. ديروا بارفان ولا بارفيمري وغادي يخرجوا لكم كاع السميات ديال هذوك المواقع ديال لي بارفان. المهم انا عطيتكم 3 الاولانيين كاليستا، بوتي سوكسي، نوتينو، ميزوروجين بارفان. هادو مجرباهم 100% رخاصين على سيفورا وعلى نوسيبي. ولا كوموند كتوصلك سيكوريزي والكاش باك ديالك كيرجع ليك حتى هو في هاد لي سيت. الا دزتي من المواقع ديال الكاش باك راهو 100% سيكوريزي وخلصوا بالبيبال ديالكم. المواقع الاخرين هاد بون بارفان وهذوك الاخرين انا صراحه ما جربوهمش، واخا حتى هما مواقع رخاصين ولكن ما عمرني خديت منهم. المهم باش ما نطولش عليكم لا فيديو، نتمنى تكون عجبتكم ونتمنى الاخت اللي طلبتني على هاد لا فيديو تستافد وتبارطاجيها مع البنات الاخرين صحاباتها باش يستافدوا كاملين. وشكرا لكم.